سنة كنت كل 4 أو 5 سنين عيد تعريف حالي قدام حالي وقدام الآخرين. بس في محطات أساسية بحياة كل حدا مننا صعب إنه نحن نتخطاها أو ننساها. بال2012 كنت عم بغادر أول مؤسسة حقيقية اشتغلت فيها. كنت كتير عم بسمع حكي عم بينقال وراي شو بدها تعمل هلأ؟ مين مفكرة حالها؟ وشو رح يطلع بإيدها؟ زلم ما قدروا يعملوا شي. أو أصلاً يعني إذا حكت مين بده يسمع؟ مين عم بيسمع راديو هلأ؟ طبعاً مو هي الأسباب يلي خلتني أترك الشغل، مو هي أول مرة بودع نترين فيها، أو بالأحرى بعيد تعريفها. إذا برجع أنا وياكم لعمر 18 بتذكر أول نسرين ودعتها على باب مدرسة التجارة الثالثة للبنات. تركتها هنيك عم بتذيع عناوين الصحف الرئيسية والأخبار بين الحصص، وكانت عم تتنقل بين أغاني فيروز وديع الصافي. كان كتير طبيعي إنه نص بنات صف البكالوريا ينخطبوا، لأنه حظوظ الفتيات المنتسبات للتعليم المهني أقل من حظوظ الفتيات المنتسبات للتعليم العام بإكمال دراستهم بعد البكالوريا. شو رح يطلع؟ سكرتيرات؟ خياطات؟ طبعاً هذا ما كان خيار مقبول عند عدد كبير من العائلات السورية، بعتقد بعده لهلأ هو هيك. إلا إذا كانوا محظوظات وإجاهم عريس. أنا كنت من المحظوظات، إجاني عريس وعريس منيح. بس ما كنت بس محظوظة لأنه إجاني عريس، كنت محظوظة لأنه والدي أصر إنه أنا آخذ البكالوريا، وكمان قدر ينتزع وعد من زوجي بإني كفي دراستي بعد الزواج. بسوريا لل 2017 كان يتم تزويج الفتيات بعمر 13 سنة. هذا الشيء كان يصير برضا الأهل، بموافقة ومباركة القاضي، تحت سقف القانون. كل مرة كنت عم قابل فتاة بنت طفلة حاملة على ايدها ابنها أو بنتها، كنت فوراً أتلمس إيدي، لأنه هاي إيد اللي يمسكها بابا يوم عرسي وخطبتي وقال لي أنا معك. وكنت عم شوف كتفي يلي سنده زوجي وقال لي أنا عند وعد إلك. كنت عم بقول يا ترى كم بنت لقت إيد مثل ما أنا لقيت إيد تمسكها، وكم بنت لقت كتف تسندها. شو صار فيها بعد ما تركت لمصيرها الزواج المبكر، واللي كتار بيشوفوا إنه هذا طبيعي وهو أصلاً كتير هي محظوظة. ضليت حس بالعجز تجاه هدول الفتيات بكل تحقيق أو مقال كنت عم بعمله أو حلقة بنطلع فيها على الهواء. هيك لحتى انرفع سن الزواج في سوريا، تعدل هذا السن وانرفع ل 18. بس مع ذلك بعدني لهلا بشوف إنه القانون مقصر تجاه هدول الفتيات. بكل مرة كنت عم بحس إنه أنا عم بعد عن حالي، كنت أرجع أكتب، أمسك ورقة وقلم وشخبط وأكتب. كتبت حكايات وقصص بس ما نشرتهم، كنت عم بكتبهم إلي لحتى أذكر حالي بحالي. ما بنسى بال 2016 وقت تقلعت من مكتب أحد رجال الدين، لأنه شاف إنه أنا عم بتحدى حدودي المرسومة. دق إيده على الطاولة وقال لي اطلعي لبرا، حق الله العام لا تقربيه. أنا قلت له يوم القيامة. وقتها هو حس إنه أنا تعديت حدودي، لأنه كنت عم طالب بحق بنات بلدي بإنهم يسجلوا أطفالهم على اسمهم. وقتها قلت له إنه نحن يوم القيامة سوف ننادى بأسماء أمهاتنا، ليش ما بدكم تعطونا هذا الحق على الأرض؟ أنتم ما نكون أكرم من الله. وقت أهلي كانوا عم بيعرفوا إنه أنا مش عم بكتب، كانوا يقولوا لي شو بدك بهاي القصة؟ هي مو شغلتك، شو بدي يطلع منك؟ صراحة ما كنت قادرة إنه أنا أنسى وجه السيدة اللي قابلتها بدائرة النفوس. موظفة النفوس حملت الورق وزتت لها ورقة بوجهها وقالت لا اطلعي، ما بسجل الولد إلا لحتى يكون بيه قدام، علما إنه السيدة متزوجة زواج صحيح، وهي السيدة معها دفتر عائلة بيثبت زواجها، بس ما رضيت يعني تسجليها. أو كيف بدي أنسى صوت الست اللي قالت لي إيه، بقول إنه أنا زانية، بقول اللي بالدنيا بس يسجلوا لي ابني واقدر احصل على كرتون تاكل، كرتون معونه.
وقتها كان في محامي قايل لانه القانون السوري بيسجل واقعة الطفل انه اذا قالت انه هو واقع عن ناتج عن واقعة زنا. وقتها كان مطلوب انه اسكت، لانه هلا نحن بحرب وهذا مو وقته. بس اللي كان بالنسبة لي كنسرين كصحفية وزوجة وأم وامرأة، إنه وقته يكون عندي أول تحقيق استقصائي أطفال بلا نسب. بعد ما نشر هذا التحقيق بفترة كتير قليلة، تقريبا شي شهرين، تحرك الأصوات داخل مجلس الشعب، وكان في قانون سوف يقر عن قانون بخص الأطفال والأسرة. تعرفوا باللحظة اللي كان الكل عم يشوف التحقيق والناس عم بتشيروا وعم بدقوا لي وبيحكوا لي، أنا ضليت ساعة حاطة الرابط قدامي قاعدة ما استرجيت افتحه صدق، لأنه عرفت إنه أنا تعديت الحدود اللي كانت مرسومة لي. بس وقت فتحته للرابط قرأت التحقيق، رجعت عرفت حالي قدام حالي قدام الآخرين. بكتير محلات كان عم بينقل لي إنه شو بدك بهالشغلة؟ اكتبي عن الزبالة، عن مي، عن خبز، وقت كان فينا نحكي يعني بهذيك الأيام عن خبز والكهرباء. اكتبي عن هاي القصص إذا ما بدك تفوتي على المجال الفني، علما إنه العمل بالقسم الفني صعب ما سهل. بوقتها كنت عم برد بتحقيقات تعتبر من العيار الثقيل، وكان عم بيجيني ثناءات بس من نوع ثاني. هاي الشيء اللي خلاني بعدين إنه أنا كفي. بكتير محلات وقت كنت عم شوف إنه نحن نساء شو بده يطلع مننا. بتعرفوا قد ايه بنعاني نحن النساء العاملات بالصحافة وبالإعلام وبالفن وبالتمثيل، أو حتى إذا بدكم بكل المجالات، لحتى نقدر نثبت إنه نحن بنستحق الشيء اللي وصلنا له. لأنه أكثر شيء أسهل شيء بينقال للمرأة الناجحة، شو قدمتي؟ شو عملتي؟ وإذا كان في صبية حلوة ما رح تنفض من الاتهامات مع مين نامت؟ قد ايه عضت من جسمها؟ وشو سوت لحتى قدرت تكون ناجحة؟ أنا ما وقفت كتاباتي عند قضايا المرأة، كنت عم بحاول أكتب على كل غلط توقع عيني عليه. كتبت عن زراعة المخدرات في سوريا، انتقدت قانون التعليم الإلزامي، كمان كتبت عن العشوائيات والانتخابات، وكتبت عن الإدارة المحلية. كل هذا الشيء كان لحتى كل مرة عم بكون قادرة أعرف حالي بحالي. بكل لحظة من حياتي وقت كنت عم برجع وبعرف حالي كنت عم شوف مسارين. مسار، وهذا يمكن أغلب النساء اللي موجودات اليوم بالقاعة يحسوا هيك شيء، مسار مرسوم بوضوح، زوجة، أم، ست بيت، امرأة عاملة ومنتجة. في مسار ثاني كانت النساء عم تختار إنه هي ترسمه، مثل إنه شو هو الفرع اللي بدنا ندرسه، أو شو هي القضية اللي بدنا نحملها، أو شو هي المعركة اللي بدنا نخوضها وكيف رح نخوضها، أو حتى إذا بدكم شو عدد الأولاد اللي بدنا نجيبهم وإذا رح نجيب أولاد ولا لا. هاي المسارات بدون ما يكون في أحكام مسبقة للنساء، من دون ما كان ينقال لهم كلام مثل اللي سمعته بال 2012، خلوها تنضب. تعالوا نشوف المسار الثاني، تعالوا نفكر كلياتنا فيه سوا، رجال ونساء، صغار وكبار، محجبات وغير محجبات، متعلمين وغير متعلمين، طوال وقصار. خلونا نشوف هاي المسارات يلي النساء قدرت تعرفها وعرفتها، قدرت تعرفها بأدوار كانوا من قبل ما قدروا يخوضوها، وبقضايا كان عم بينقل لهم مو إلكم، وبأدوار لعبوها كانوا فيها صانعات قرار، كانوا فيها مفاوضات، رائدات أعمال، وزيرات، سكرتيرات، سائقات طيارات وسائقات سيارات. هاي المسارات الناجحة كانت عم تكون ناجحة لأنه كانت تبنى بالشراكة، كان عم يتم بناءها سوا، ومن خلال هاي المسارات قدرت النساء تنقل مجتمعات لمحلات أحسن ومحلات أفضل. هاي المسارات كانت ناجحة لأنه ما كان مرسوم للنساء حدود معينة، كان عم يتقال ضلي وانضبي ببيتك. هاي المسار اللي أنا بدي أدعيكم كلياتنا نرجع نفكر فيه سوا، كيف نقدر نبني هاي مساراتنا لحتى نكون عم نحسن من هذا الواقع كلياتنا سوا،
ونوصل المحلات اللي دعوا إلى زميلاتي قبل ما أكون أنا موجودة، مثل ما كانت عم تقول أميرة ومثل ما كانوا عم بيقولوا كل الصبايا من قبلي. بتمنى إنه نحن الموجودين هون واللي كمان برا نرجع نتشارك ببناء هي المسارات لحتى نكون عم نشوف مسارات جديدة نستحقها نحن النساء السوريات ومجتمعنا السوري ككل.